أهم حاجة نغفلنا هي الناس مسرق كل حاجة هنا. ناسي تليفونه جنبه، ده شكلها هتلعب بقى. يا رب ما يحس بيا. بتعمل ايه هنا يابا؟ يا نهار اسود، بص بقى انا اقول لك الصراحه. ايوه انا عايزك تقول لي الصراحه. انا كنت جاي اسرقك بس انت قمت، بس هسرقك برضه. هو انت ما سالتش مين بابا على العماره دي عشان تيجي تسرق؟ والله انا مش متعود ان انا اسرق واروح اسال. انا هروح اسرق مين ومش اسرق مين؟ انا جاي اسرق على طول يا باشا. اصل انت وشك بيضحك بصراحه، وجاي تسرقنا انا؟ انا لازم اخش عليه بالوش التاني علشان شكله مش سهل. يا عم حرام عليك يا عم، انا شفحات غلبان، حرامي مسكين تعبان، ولازم اسرق. ايه ده يا عم انت؟ انت بتضحك كده ليه؟ وانت شايف وشي في حاجه بيضحك؟ سبت عليا، خد يا ابني تعال. الحمد لله الوش التاني جاب نتيجه. نعم يا باشا. نزل الزنط ده كده. ماشي ماشي، اهو اهو باشا اهو. قرب كده بس، عايز اقول لك كلمه. قرب عليك كمان شويه اهو. انت بتضربني يعني؟ انا عملت لك حاجه؟ انا عملت لك حاجه؟ جاي تسرق واحد سعيد ومطرح شغله؟ خد يا عم تعزمني. مش انت ضربتني؟ مش انت ضربتني؟ خد يا وسرقتك. خد يا خد يا يا ابن الحرامية. طب انا اختفي.